اهلا بيكم في حلقات الشخير ومشاكله. حد يصدق ان الشخير والصوت العالي والخنقه ممكن تعمل مشاكل على القلب وارتفاع ضغط الدم ومشاكل سكر، وكمان تعمل ذبحه صدريه وتعمل تضخم في عضله القلب؟ فعلا الشخير ما هو الا بتاخد نفسك بالليل بصعوبه شديده، في تحميل شديد على القلب وعلى عضله القلب. كميه الاكسجين اللي بتاخدها طول الليل مش كفايه، عشان كده من ضمن الحاجات اللي بتتاثر هي عضله القلب، اللي بالتبعيه على طول تبتدي تعمل مشاكل ذبحه، تبتدي تعمل مشاكل ارتفاع في ضغط الدم. عشان كده عيانين كتير جدا يبقى عندهم ارتفاع في ضغط الدم، عيانين كتير جدا يبقى عندهم مشاكل في القلب وذبحه وكمان هبوط في القلب وما هواش عارف. كتير جدا من دكاتره القلب الحقيقه زمايلنا يبعت لي الحاله يقول لي يا دكتور هشام الحاله دي عندها القلب، ويشوف لي الخنقه بتاعتها بالليل فكها لنا. وبعلاج الشخير على طول القلب بيتحسن نتيجه ان الاكسجين بيبقى بيتحسن، ان الشخص اللي بيشخر بينام باريحيه، وبكده كتير جدا من حالات ارتفاع ضغط الدم بتتحسن بعد عمليات الشخير. مع تمنياتي بالصحه والعافيه، دكتور هشام إبراهيم.